كان يا ما كان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان، وكانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى الحيطان، وكان الشيخ يقطع الودان. أما العرصة كانت تغدي القبيلة وتزيد حتى الجيران. وكان حتى كان في واحد القرية بعيدة، طريقها شديدة وصعيبة. الركبان إلا قصدوها يعياو، وإلا ما قصدوها يتمناو، حيت الخبار اللي كتوصل عليها والخير اللي فيها ما تخلي حد في دارو. وكان في هاد القرية واحد الدراز نساج، راجل طيب القلب، بيض كيف كلمته، وكلامه صافي مسقون كيف خدمته. في الصيف ينسج الحيك والمخابل، وفي البرد ينسج الجلالب والدرابل. وكانت عنده بنت كانت صورة لبوها في خلقها ومنقبها. أما الأم داها الله، خلى ليها غير باها، ما عنده حد من غيرها وما عنده حد من غيره. بعد ما رعاها في صغرها هي صبحت ترعاه في كبره، والبنت مسكينة كانت عمية من زيادتها، ولكن عمى البصر ما خدا منها البصيرة. وبعد ما كان بوها بصحته يدرز وياخد مدرز للسوق، دابا خانتو الصحة وصبح اللي درزو تاخدو بنتو للسوق. حمارتها كانت عارفة الطريق، غير تسمع الرازي تشد طريقها، وغير توقف تعرف بنت الدراز أنها وصلت للسوق. وبنت الدراز كانت في السوق معروفة، ما يخونها شاري وما يغدرها تاجر. في العشية تركب الحمارة وتحزم السراير وتقصد الدار، والدراز بوها كل ليلة يتسناها وما يتهنى حتى تفتح الباب سالمة غانمة. وكان كل ليلة بعد العشاء كيقول: الله يفرشك بالرضا يا بنتي ويغطيك بالرضا. وهكاك استمر حالهم، الدراز يخدم في الدار بالصحة اللي باقية ليه، وبنته تبيع في السوق، وفي العشية ترجع بالسراير ليه. عايشين في الخير والخمير حتى لواحد النهار، كيف العادة حملت بنت الدراز الحمارة بالدرابل، حيت كان ساعتها الشتا والبرد، وقصدات السوق تشوف رزقها. قرب يظلام الحال وخف صوت الناس، وعرفت بين السوق بدا يخوى من صحابه. جمعات سرايرها وركبت الحمارة قاصدة دارها. في الطريق كانت الشتا خيط من السما، والطريق عمرات بالما، وخطاوي الحمارة تقالو، والليل قرب يرخي حبالو. ضربات واحدة الرعدة تصم الآذان، وحيت ودني الحمارة طوال خافت وهربت. هربت بنت الدراز وسط الغابة، جرات وما وقفات حتى تنصف الليل. والليل في الغابة ماشي هو ليل القبيلة. بنت الدراز ما عندها بصر وما عرفات المكان اللي وصلت ليه الحمارة. نزلات وصاحت ونادت، ولكن ما جاوبها حد. خافت المسكينة وبكات، وربطات حمارتها مع واحد الشجرة ونعسات حتى للصباح. ما ربانا يشوفها شي واحد من الحطابة إلا ما طلعت الضبابة. وفي الصباح صحى الجو وطلعت الشمس، ولكن حتى أدامي ما سمعاتو، غير الفرخ في السما والريح تحرك الشجر وريقاتو. الدراز في القبيلة الليل كامل يقلب على بنته، مشى للسوق ودروب القبيلة
سول الجيران والصحاب، ولكن حتى حد ما عنده الجواب. قال وقيل غير الشفارة طمعوا في السراير وداو حتى بنتي معاهم. رجع للدار وتسنى شكون يجيب الخبار. في الغابة صاحت بنت الدراز ونادات ولا من يسمع صياحها. نزلت من فوق الحمارة وحركت عصاها القدام. عصاها غير مسات العود والعود تحرك، حيت الحمارة وصلت لواحد الدار وسط الغابة. وقفت قدام بابها وفرحات وقالت يا أهل الدار، هادي دريرة مدرورة تاهت في الغابة المهجورة. بويا شيخ دراز ما يقد على الهم والمرورة. جاوبتها من داخل الدار مرا كبيرة وقالت تعالي يا بنتي، اللي ضرك ضرني. إذا كنتي ضريرة أنا بحالك، وإلا بوك بعيد عليك حتى ولدي بعيد عليا. تحسست بنت الدراز المكان، ربطات الحمارة ودخلت للدار. المرأة العجوزة حتى هي مسكينة ضريرة، خرج ولدها يجيب دواها من بلاد بعيدة، وبقات امو العجوزة في الدار وحيدة. كان عندها في الدار طير وقط وكلب. كانت إلا بغات تاكل وتمشي لبيت الطياب تتبع صوت الطير فين ما تحرك، وسمعات صوته تبعو، حيت دربو ولدها باش يعاونها في الطياب. وكيف الطير كان القط في بيت الرقاد والكلب في الحطب وحراسة الباب. دازت ليام وبنت الدراز مع العجوزة في دارها، وبيناتنا ما شفت منها غير الخير والكرم. باها كان ناعس في واحد الليلة وهو يشوف بنته في المنام حية وكتلعب مع بنت بحالها، يجريو ويلعبوا، ولكن ما عرف يفسر ديك المنامة. ومشى للفقيد القبيلة يفسرها له. منامة حق ولا باطلة السي الفقي؟ جاوبو الفقي وقال المنامة حق، والضريرة بنتك مع ضريرة بحالها، لا هي غدارة ولا سحارة، وبنتك راجعة إن شاء الله، غير المكان اللي هي فيه ما يعرفه لا القريب ولا البعيد السي دراز. وفي واحد النهار من ايامات الله غاب الطير فرفر بجناحه وغاب ليه الآثار. وفي اليوم الثاني تبعوا القط والكلب تبعهم في النهار الثالث. وهكا ولا الحمل كله على بنت الدراز، خاصها تطيب وتنقي وتسقي. بنت الدراز طيبة وما ترد النعمة بالجحود، كيف ما ضايفتها العجوزة في دارها خاصها ترد الجميل. مشات ليام وجات والعجوزة بدات تعيا وتمرض، ومن غيرها ما كاين اللي يقابلها ولا يرعاها. وعياها ما لقات ليه دواء غير الصلاة والدعاء. في واحد النهار العجوزة من بنت الدراز قربات ومعاها ضحكات وقالت انتي عندي بحال بنتي، خدمتيني وصدقتيني، وكيف نجازيك ما عرفت. إلا شي حاجة تشاف ما شفتها ما تشوفيها. هاد الصريرة فيها خاتم، وهاد الخاتم مدهب ما ياخدو غير الصادق الأمين. كنت حافظه لولدي لرجع، ولكن ما بان ليه رجع. ودازت ليام والعجوزة حالتها تسوء نهار على نهار. ضعف عودها
وقل كلامها. وواحد الصباح فاقت بنت الدراز كيف العادة، ومشات طيبة عصيدة خفيفة وجات تفيق العجوزة، ولكن لقات مول الأمانة دا أمانته والعجوزة ماتت. وشحال بكات بنت الدراز ملي عرفات أنها بقات وحيدة في الدار وسط الغابة، لا ونيس ولا جليس. خافت تخرج من الدار وما تعرف ليها رجوع، وخافت تبقى في الدار ويقتلها غير الخوف والجوع. داز النهار الأول وتبعو التاني، وبنت الدراز وسط الغابة تسنى، وابوها يتسنى وسط القبيلة، وحتى واحد فيهم ما عرف الطريق الاخر. وفي النهار الثالث سمعت بنت الدراز صوت، كان صوت ديال العود يجري في الغابة، والصوت قاصد الدار. وشوية الصوت هدا وخطاوي الراكب قربات. فرحات ملي سمعت الباب تفتح والداخل دخل، وقالت: شكون الداخل؟ قطاع الطريق ناوي بأهل الدار الغدار قاد ما ربح يخسر. جاوبها وقال: شكون انتي؟ انتي الغدار الشفار، هادي داري ودار والديا، بنيت حيطانها وسقفها بيديا. ملي كمل الضيف كلامو عرفاتو بنت الدراز هذا هو ولد العجوزة اللي حكات لها عليه. فرحات وحزنات. فرحات حيت عرفات ما منو أذية، وحزنات حيت اللي جا على قبلها مشات وخلاتو، مشات حياتها وبقات حياتو. الضيف ملي شاف امو ميتة ظن بان بنت الدراز قتلاتها، حيت ما عرف بلا حتى هي ضريرة. لكن لما عرف الحكاية وعرف بأن هي اللي رعاتها في غيابه بردات نارو. ولكن كانت بنت الدراز هازلة بالجوع ويابسة بالبرد، وكيف ما رعات امو حتى هو خاصو يرعاها. بعد ما وقفات بنت الدراز وتعافات ورجعت ليها صحتها، قال ليها: إلا شفتي لوان الغابة ولوان الناس، وشفتي دهب الزينة وشفتي الماس، ولون الشعر وزواق الحيك اللي فوق الراس. سمعت بنت الدراز كلامو وقالت: كنشوف في الظلام الليل، حيت اللي خدا البصر خدا لي البصيرة. لكن كنحلم نشوف بويا وقبيلتي وحبابي وصحاباتي. وقف وقال: الدواء اللي جبت معايا ما ضاع، إلا ما كان في نصيب امي راه في نصيبك. هاكي هاد الماء رشيه على وجهك وقطريه على عينيك، والبصر بقدرة الله غادي يرجع ليك. فرحات بنت الدراز بداك الخبار، وخدات هداك الدواء رشاتو وفي عينيها قطراتو. شوية حلات بنت الدراز عينيها، وكانت المفاجأة: الظلام ولا نور، والعين اللي عمرها ما بصرات ولات تشوف. فرحات وصغرتات وكبرات، وخرجت تجري للغابة تشوف الورد اللي سمعت عليه وشماتو، وتشوف الربيع اللي مشات عليه ومساتو. وهكذا ولات بنت الدراز الضريرة تشوف، وزادها البصر على البصيرة. فاعل الخير فراح بما كان، وعرف قبيلة ديال بنت الدراز،
وهزها فوق عودو وقصد القبيلة. الدراز رجعت فيه الروح وفرح ببنتو اللي رجعت ليه سالمة وبعينيها غانمة، والقبيلة كلها فرحات باللي صار. فاعل الخير بموت امو ما بقى عنده لا فرع ولا اصل، وما قدرش يرجع يعيش في الغابة في دارو بوحدو بعد ما ميمتو مشات وخلاتو. وحتى الدراز ما خلاهش يمشي، وكجزاء الخير اللي دار ليه في بنتو زوجوا بيها وعاشوا في القبيلة عيشة هانية فرحانة. وخدا حرفة الدرازة على الدراز. وبعد ما كانت بنت الدراز تمشي للسوق ضريرة، صبحت تمشي بنور عينيها وراجلها يديه في يديها، لا حمارة تقودها ولا شفر يضحك عليها. وهكذا مشات حكايتي من واد لواد ومن بلاد لبلاد، يحكيوها الجداد للصبيان والحفاد.